معنا بروفيسور محمد حماموشي. بروفيسور مرحبا بك. السلام عليكم. مرحبا. نقدمك على المشاهدين والقراء ديالنا بروفيسور حماموشي استاذ سابق بكليه الطب والصيدله بالرباط، وهو من ترأس لاول مره المعهد الوطني للنباتات العطريه والطبيه لا يصبح من بعد وكاله وطنيه. استاذ حماموشي كذلك رئيس تحرير المجله العربيه الدوليه للنباتات الطبيه والعطريه، وهو الان بروفيسور زائر في جامعه مونريال. مرحبا بك سي محمد مره اخرى. بارك الله فيك. شنو هي ردة الفعل ديالك ملي شتي بان لي زوتوريتي بوبليك اترافير الغوفرنمون داروا قانون لتقنين زراعه القمح الهندي؟ هو في الحقيقه اولا شكرا على هذه الاستضافه، لانه في الحقيقه هذا الموضوع هو كنت كنشتغل فيه اظن لمده 2004 علين هذه شحال هذه من 30 سنه. وكانت البدايه في الحقيقه هو في المغرب مع خلق المعهد الوطني للنباتات الطبيه والعطريه، اللي هو كانت واحد النواه اللي كانت متخصصه في البحث، وبالخصوص كيفاش يمكن لنا البحوث تدوز من المرحله ديال البحث للتصنيع. وكان الهاجس الاساسي اللي في هذاك الوقت كان هو خلق واحد لا بلاتفورم اللي يمكن يكون فيها ما يكونش فيها بالخصوص غير البحث النظري، ولا يكون البحث التطبيقي من البدايه حتى التصنيع. وكان النقطه الاساسيه اللي كانت جعلت باش هذا المعهد يتخلق كان هو الطريقه كيفاش يمكن لنا اولا كنا كنشتغلوا على جوج ديال المواضيع اللي هي اساسيه. هذا هو الاساس فاش تخلق هذاك المعهد. اولا كيفاش يمكن لنا نخلقوا واحد الصناعه بديله للكنابيس في المناطق الشماليه، ونشوفوا شنو هما النباتات اللي يمكن لها تعطينا واحد القيمه مضافه تكون مرتفعه. والموضوع الثاني كان هو كيفاش يمكن لنا نديروا بحوث حول بعض المشتقات ديال النباتات. ربما نرجعوا من بعد لهذه النقطه بالخصوص. ولهذا السؤال بليتو الملاحظه ديالكم حاليا حول المشروع اللي تبنته الوزاره، انا في الحقيقه سعيد جدا لهذا القرار اللي خداوه. المغرب ماشي il a pris un peu de retard pour légiférer dans ce sens-là. لا، هو في الحقيقه انا قلت لك حنا بدينا الفكره هذه في 2004 فاش بدينا، وفي ذيك الوقت كانت عندنا استراتيجيه وكانت عندنا مشاريع فيما يخص مثلا باش نديروا بحوث حول الكنابيس، وقدمنا هذه الملفات اظن الوزاره الداخليه، وزاره الفلاحه، وزاره الصناعه، بعض المنظمات الدوليه. ولكن المشكل اللي كان عائق وهو الليغاليزاسيون ديال الكنابيس في المغرب. مع كان المغرب خاصه في سنه 2003 2004 العقلتيو كانت هذيك الحمله ديال لينيو اوروبيان اللي كانت ساعدت فيها الحنيه اوروبيين على الشمال، اللي جعلت المساحه كتهبط من 100 على تقريبا 140 الى 50 الف حاليا هكتار. سيتي لو بروغرام بروفانس ان كانابيس. نعم بالضبط. كنا في هذيك المعمعه اللي جعلت بانه ما كانش مسموح باش نديروا بحوث، ولا ما كانش مسموح كذلك باش يكون هناك تصنيع. ولكن اظن كيف قلتي والمغرب خدا واحد الروتار كثير في هذا الباب هذا، ولكن في الامكان يمكن يستدرك بعض الخطوات اذا كانت هناك واحد السياسه ناجعه. انت ابن تونات وهي من المناطق المعنيه. بالنسبه لك كيفاش كتصور يمكن المستقبل ديال الاقتصاد في هذه المنطقه من بعد من ندوزو لدو كونكري؟ هو في الحقيقه المشروع كمشروع والقانون كقانون هو عنده ايجابيات كثيره، ولكن اخاف باش يبقى على الورق. هذا هو التخوف ديالي الكبير. علاش؟ هو في الحقيقه صعيب على الحكومه حاليا باش يمكن لها تدوز في هذه المرحله الانتقاليه من استغلال بصفه غير قانونيه لاكثر من مئات ديال الالاف ديال الاشخاص
اللي حاليا كيستغلوا في المناطق الشماليه الى واحد المرحله ديال التصنيع الطبي والاقتصادي. بروفيسور، كي اكثر الحديث حنا كنهضروا على القنب الهندي في المغرب اللي كيكولتيفي دوبي بليزيور ديسني، ولكن ما كنعرفوش عليه بزاف. يعني شنو هي الا بغينا نقولوا الخصائص ديال القنب الهندي اللي كتزرع عندنا في المغرب؟ واش كاينه اون سبيس اون بارتيكولير ولا بزاف ديال الاصناف؟ ايوا في الحقيقه هذا هو اللي كيميز القنب الهندي اللي مزرع في المغرب. نعم، هذا هو بيت القصير، لانه كنسمعوا كثير من شحال ديال الصحفيين وشحال من المتدخلين في هذا القطاع كيقول لك حاليا المغرب غادي يكون عنده واحد المردود ديال الملايير ديال الدولارات، ولكن كنظن هذه النظره كتكون سوبرفيسيال، كتكون تري سوبرفيسيال، ما كتكون عندها واحد الركيزه علميه ولا دراسيه. علاش؟ لان حاليا كنلاحظوا بانه في الشمال اكثر من 10 سنوات انتقلنا من غرس هذيك النبته اللي كانت عندها واحد المكونات اللي كان هذاك الماده الكيماويه تي كان مرتفع، ولهذا كانت هي مرغوب فيها فيما يخص مثلا باش الواحد كيكميها ويستغلها. انتقلنا من هذيك المرحله ودخلت للسوق بعض الانواع كنسميوها هيبريد. شنو هو هذا الهدف اللي دخلوها حاليا؟ كيجيبوها من كثير من الدول، من كندا، من هولندا، من اسبانيا. هاد الزريعه اللي كتجي حاليا كتجعل كتكون واحد المردود مرتفع، ولكن مع الاسف كيكون كذلك الماده ديال الكاشتي اللي هي ممنوعه حاليا كتكون كذلك مرتفعه. اذا ملي كنتكلموا على الاستغلال الطبي والاستغلال الاقتصادي استدير الصناعي ديال الكنابيس، ما كناخذوش بعين الاعتبار هذا النوع اولا ديال النبات، لان هذا النوع ديال النبات كيجعل على حسب الخصوصيات ديال الارض اللي هي فيها وعلى حسب النوع ديال هذيك الزريعه اللي كنستعملوا، وكذلك الطريقه ديال الاستخلاص، واللي هذا كيتطلب من الحكومه تاخذ بعين الاعتبار هذه النقطه وتبدا في البدايه باش اولا تفكر ودير دراسه حول ما هي النوع ديال الزريعه ديال الكنابيس اللي يمكن لها تعطينا واحد المردود فيما يخص النبات، فيما يخص المواد المستخلصه، باش يمكن لنا نستعملوها في المواد الطبيه والمواد الصناعيه. داكو، نرجعوا لواحد السؤال في الاطار ديال المعهد. عمركم ديجا خدتوا تجارب على القنب الهندي؟ مع الاسف ما يمكنش، ما يمكن اي واحد يمكن له مثلا يمشي يجيب هذيك النبته ويدخلها لعنده المختبر. بعلاقه مع هذا الشيء اللي قلتي، كاين يمكن اذا لم تخن الذاكره كاين بليزيور ديزاين دو بي، يمكن 50 ولا اكثر، اللي قنوا بعدا الزراعه ديال القنب الهندي. انت كمختص الا طلبناك بان تعطينا شي اكزامبل اونتر كيومي، اكزامبل اسويفر. مثلا انا تبعت هنا منذ اكثر من 4 سنوات في كندا، هنا المراحل اللي دازوا منها، لان للتذكير فكندا هي اول بلد في العالم وتابعوا اسرائيل، ولكن من ناحيه ديال التجهيزات ومن ناحيه ديال الامكانيات والمساعدات من الحكومه اظن هو اول بلد اللي استطاع هذه السنوات الاخيره، لانه هو كان قنن الاستعمال ديال الاستعمالات الطبيه في 2016، ومن بعد في 2018 كان هناك تقنين ريكرياتيف، سيتادير يمكن الواحد يستعملوه باش يكمي ولا يدير فيه. اذا كاين تقنين عام، وتبعت هذه التجربه، وهي في الحقيقه كانت تجربه ما كنقولش ناجحه 100%، ربما في التصنيع وفي الاستثمار كانت الملايير ديال الدولارات اللي استثمرت، وما كيخفاش عليك لان هنا نظرا للجو كاين 6 شهور ديال الثلج، اذا جميع الفلاحه كتكون سوسار، كاين الالوفات ديال الامتار المربعه هي سوسار اللي كتطلب امكانيات ديال لا كليماتيزاسيون، ديال التجهيزات،
وكتطلب ميزانيه كبيره. مثلا يوزين ديال ليسار متوسطه الحجم كتطلب حاليا، كنت زرت واحده مؤخرا 100 مليون ديال الدولار. اذا هذه التجربه هي في الحقيقه ناجحه على واحد المستوى، ولكن كذلك كانت عندها هناك انعكاسات على مستوى الاستثمار. لاحظنا مثلا في السنوات الاخيره 2018 ملي كان التحرير ديال الكنابيس في جميع المستويات، كان خلق اكثر في السنه الاولى اكثر من 150 شركه محليه. ولكن لاحظنا في السنوات الاخيره كانت هناك شركات على المستوى العالمي هي شرات هذوك الشركات الصغار، وكاين كان وقع افلاس ديال الشركات الصغار كلهم. ولهذا هذه التجربه هذه ربما المغرب ياخذ منها تجربه وياخذ منها واحد بعض الافكار اللي هي ايجابيه باش ما يعاودش هذاك المسلسل من البدايه. هذا هو النقطه الاساسيه اللي قلت في البدايه. هذوك لي ديفي اللي كاين دابا عند الحكومه هي ما خصهاش القانون هو غادي نخرجوه ما كاينش مشكله وغيدوز في البرلمان، ولكن باش يهبط الواقع ونستطيعوا باش نوصلوا لهذيك النتيجه اللي غادي يكون فيها مثلا مردوديه على المستوى ديال الناس اللي عايشين في الاقاليم الشماليه، ونخلقوا واحد الصناعه بديله مش سهله في الحقيقه. لانه كاين هناك ما كاينش ما في علمي انا كاين هناك مثلا دراسات الجدوى اللي دارت على نوع النبات، على نوع المواد اللي تستعمل، يعني دراسه على مثلا بلون دانفستيسمون. يعني ما دارش دراسه الجدوى نهائيا، ما كانت حتى دراسه يعني سابقه في الحقيقه. في المغرب ما علمي كاين هناك بعد الدراسات سوسيو ايكونومي كاينين. لاجونس دي نور نعم، لاجونس دي نور باغ اكزومبل، وكاله لاجونس دي نور. انا بنفسي لاجونس دي نور انا منين كنت مدير ديال المعهد لان التذكير خلقت هذاك المعهد من البدايه مع كمدير انطلاقا من التعليمات ديال وزاره التعليم العالي والبحث العلمي. في 2003 كان طلب مني، درت انا دراسه لاجونس دي نور في هذاك الوقت. فاش كانت هذيك الدراسه ديال 2003 مع المنظمه العالميه لمحاربه المواد اللي هي ممنوعه، تبعت انا هذيك المرحله وكنا درنا واحد الدراسه حول كيفاش يمكن لنا نديروا مواد بديله للكنابيس، وكانت مولاتها لاجونس دي نور. واخا الا سمحتي بروفيسور غادي نبقاو في هذا الجانب ديال التقنين. الوغ شفت بان في لو فوروم ديال لي كومبيتونس ديال تاونات اللي انت مكلف باللجنه اللي مختصه ندير التنسيق، انت ما اقترحتوا بان المعهد اللي ولا وكاله من بعد يولي وكاله ديال الاعشاب الطبيه والعطريه وتكلف بالملف ديال القنب الهندي او ميم طون، بويسك لانفراستركتور واجده، المقر كاين، جو بونس كاين دي لابوغاتوار، كاين دي زيفيكتيف، ورفعتوا هذا المقترح هذا للحكومه. وفي الحقيقه هذه من بين انطلاقا من هذوك الاكراهات اللي حاليا غادي الحكومه ككل غادي تكون عندها، هي خلق هذه الوكاله. وهذه الوكاله ربما الاقتراح اللي دارت الحكومه وهو خلق وكاله محايده، ربما نظرا للقوانين اللي هي غادي تكون خصهم يوضعوها وهذوك لي دوكريت كذلك دابليكاسيون. في الحقيقه هذه مواضيع قانونيه. انا متفق بانها ربما الواحد يشوف في البدايه بانها ما عندها حتى علاقه بالمعهد ديال النباتات ولا شي مؤسسه اخرى، ولكن انطلاقا من مثلا كتجربه هنا مثلا في كندا كانوا فكروا كذلك في خلق واحد المؤسسه اللي يمكن لها هي تسير هاد القوانين والبحوث وكيف كيقولوا لا ميزون بلاس ديال هاد تو لي دوكري ولي لوا. الخلاصه اللي وقفوا فيها وهو دمجوها مع واحد المؤسسه كانت عندها تجربه كبيره في هي ديال الكل تما كتباع هنايا، هي وطن تابعه للحكومه مش سي مونوبول ديتا. اي سي اون انستيتيوشن ديال ليطا تابعه للحكومه، مش هي مؤسسه خاصه. ودمجوا فيها داروا دو ديبارتمون مثلا ديال
اللي كيتعلق بالالكول وهذاك الشيء، وواحد ديبارتمون اللي هو كيتعلق بالكنابيس. ولكن بالاكراهات كذلك، وهو خص مثلا منين غادي نوضعوا هذه الوكاله اللي غادي يمكن لها تنظر في هذه المسائل القانونيه، من بعد خصها تدخل كيف كيقولوا تهبط لارض الواقع. اذا خصها دير استراتيجيات على مستوى الفلاحه، على مستوى التصنيع، على مستوى الشراكه، دير كذلك ان بلان داكسيون، دير تجارب. اذا فين غادي يمكن لها ديرها؟ ما يمكنلاش ديرها في واحد الوكاله اللي غتكون في الرباط. ولهذا الاقتراح انطلاقا كذلك من الامكانيات اللي هي حاليا موجوده في الوكاله. كنظن كان واحد الاستثمار يناهز اظن 60 مليون ديال الدرهم. اذا هذا الاستثمار حاليا نعم اللي اصبح هذا الاستثمار كان في المعهد اللي اصبح وكاله وطنيه من بعد. بالضبط كان في البدايه في المعهد كانت هناك اكراهات في البدايه، لان المعهد جا في واحد المنطقه منعزله على المدينه. ولكن حاليا هنا كيبان الاهميه ديال هذه الوكاله اللي كان مسبقا كان المعهد، اللي حاليا موجوده في واحد المنطقه على 8 ديال الكتارات بعيده عن المدينه، فيها جميع الامكانيات، فيها مختبرات للبحث انطلاقا، فيها سلسله الانتاج كلها، فيها يمكن يدير واحد التجارب ميدانيه في 7 ديال الكتارات. كاين هناك مصانع، كاين هناك مختبرات، حتى من المختبرات حتى التصنيع. اذا الفكره اللي كانت باش يمكن ما يوقعش تاخير كثير في التنزيل ديال هذه القوانين، هو ممكن باش تكون هناك تفكير، ربما تفكير طريقه تفعيل هذه الوكاله باش تكون وكاله للكيف. وكذلك هذه من ناحيه، ومن ناحيه ثانيه يمكن لها دير دراسات ميدانيه مع الشراكه. ضروري باش تكون هناك شراكه مع المختبرات اللي هي موجوده في المغرب ولا موجوده في الخارج على مستوى هذه النبته. ولهذا هذه هي الفكره. وكذلك النقطه الاساسيه، وهو بحال اللي شرت لي قبيله، منين بحال دابا هنا كنشوف في كندا قوانين اللي هي ملي كيبغي مثلا مختبر باش يقوم بابحاث وكيقدم واحد الميل في الطلب، النقطه الاساسيه وهي لا سيكوريتي. واش مثلا النهار اللي غادي تجيب لك مثلا 20 كيلو ديال الكنابيس، غادي تضمن لي بانه هذيك ال 20 غادي كلها تمشي هناك استغلال عشوائي. الا سمحتي بروفيسور نطرح عليك اخر سؤال باش ما نطيلوش عليكم، ما نطيلوش على الساده المشاهدين. Comment dire en français, est-ce qu'il n'est pas temps aussi d'arrêter de se voiler la face, parce que كنعرفوا بان كاين الاف السياح المغاربه والاجانب اللي كيمشيو للشعون، كيمشيو كيعجبوهم الطوجنات لي زونشوا اي تو، mais pas que pour ça. Donc est-ce qu'il ne faut pas peut-être dans quelques années penser aussi à réglementer, mais de manière stricte évidemment, l'usage récréatif. هو دابا لقيتيني كنبتسم لانه هذا السؤال حطيتي لي بالفرنسيه. الوغ هو هذا مشكل، سؤال مهم كثير. لا غير هو خصنا نشوفوا جميع التجارب ملي كنديروا ان بيتش مارك او نيفو انترناسيونال، كنشوفوا بانك كتكون الدول اللي كتنجح كتمشي بار ايتاب، كتمشي نعم بشكل تدريجي، كتمشي بشكل تدريجي. كندخلوا مثلا واحد الميدان، كنبداو نديروا فيه مثلا، نحاولوا نديروا قوانين، نحاولوا نديروا دي استراتيجي، نوصلوا للنتائج ونمشيو شويه بشويه. هذه على حسب البيتش مارك. هذا الشيء اللي واقع فيما يخص المغرب في الحقيقه، حتى على مستوى مثلا الدولي. حاليا ملي كنتكلموا على الملايير، 100 مليار، 200 مليار، 20 مليار ديال الشيف دافير ديال المواد المستخلصه من الكنابيس، راه ما نساوش بانه راه اكثر من 70% ديالها كلها في هذا لو ريكرياتيف، ماشي في الطبي ما كيمثل حتى 10% ديال لو شيف دافير او نيفو انترناسيونال. هذه خصنا نكونوا واعيين منها. ولكن وهذا هو اللي كيجعل قبيله في البدايه تكلمت على في المغرب هذوك الفلاحه بقاو كيجيبوا ديك لي زيبريد اللي كيعطيوهم واحد المردوديه كبيره، ولكن هذوك المواد كذلك فيهم واحد القدر ديال التي اش تي كيوصل حتى 60-70%. هذا هو السبب اللي كتجعل هذاك
هذاك الكيف ديال الشمال كتلقى الناس كيبغيوها مزيان، لان فيه هذيك قاصح. ولكن مع الاسف ما يمكنلكش تستغلوه في المواد الطبيه التجميليه ولا في المواد الصناعيه. دونك اون فا تيرميني سور سيت نوت دوبتيميزم. شكرا بروفيسور. سيداتي سادتي مشاهدينا ومتابعينا، حلقتنا شارقة على النهايه. الى اللقاء في حلقه اخرى ان شاء الله.